السلام غزالات ديالي، كي دايرين؟ تكونوا بخير وعلى خير. عرفتوا انا مصدومة واحد الصدمة من الصباح. انا بحال جيت نجيب بنتي من الروض، من الصباح وانا معكم تنصايب في les commandes. ماشي هذا هو الموضوع ديال les commandes. مشيت نصاوب les commandes ديالكم ودخلت البيرو ديال ليفيو في واحد الوقيته اللي كان هو لتحت، ما بغاتش stampante، ما بغاش هذاك الطباعة طبع ليا دوك les adresses ديالكم، وهبط باش يصاوبوا. بقيت تنبقش ليه تماك في الوراق وانا نلقى واحد الورقه. زعما ما نكذبش عليكم، تنحس براسي فاشله. غندي بنتي، غنمشي نبدل عليا، نضربها بتدويشه ونتنفس واحد شويه، لحقاش شداني واحد خيبه الامل في بنادم. صراحة راه ما كاينه ثقه، ما تثقيش حتى مع من تتشاركي الفراش. المهم الغزالة ديالي، بلا ما تبقاو مقلقين، بزاف ديال البنات تيسولوا اشنو طرا اكرام، اشنو وقع. المهم بنات، لقيت واحد الورقة ديال ال notaire كاتب فيها وصية وداير مكفل ولد بنته فيها، وهذا الشيء انا ما جايبه ليه خبار. اش دخل ولد بنته فينا؟ انا عارفه لحقاش هو تيقول ان اكرام مبدره، ولا طرات ليا شي حاجة الفلوس ديال الشركة كاملين، الفلوس ديالو هو كلهم غادي يمشيو وما غاديش ما غتحافظش عليهم الدراري وداك الشيء، فدار ولد برغوش ديال ولد بنته تكفل. ولكن هذا الشيء كله غيتبدل، ما يمكنش يبقى، كله غيتبدل، ولا الله يعاوننا ويعاونو. عرفتو نعست مزيان وصابحه à l'aise. وريت لكم البارح ديك الكينه اللي تنشرب، وليت تنعس مزيان، ما بقيتش نحلم، ما بقيتش، وفقت à l'aise. قلت لي انا غنمشي نصايب les commandes، يعني راه زعما énergie زوينة وكل شيء، تتلقى ديك الصدمه. المهم حطيت الورقة في بلاصتها، ما دويت ما تكلمت، لحقاش كانوا الناس، ما هضرت ما تكلمت. مشيت، وصل الوقت لبنتي، مشيت نجيب بنتي من الروض وجيت في حالتي للدار. ولكن ملي غيجي غنحطوا النقاط على الحروف وغنشوفوا اش دخل ولد بنته في الميراث ديالو. هو ماشي دايرو هو يورث، ولكن دايرو هو المكفل، يعني غيكون كلشي في يدو هو، هو اللي غيبقى يعطيك ولا ما يعطيكش ولا. وعاد بغى يعطيني ولد بنته ولا طرات ليه هو شي حاجة في نظركم. ايوا المهم هادشي اللي كاين، هادشي هو اللي مطلع ليا الدم. ولكن الوصية تقدر تبدل في اي وقيته، وطبعا لما تبدلات هذه الاخرى ليا معاه. تنهضر معاكم بكل صراحه، ما يمكنش تعطيني انا ولد بنتك يتكلف بيا، لا طرات لك شي حاجة متي تضرب حياتي كاملة في الصفر. داكشي كامل اللي دوزت معاك يجي برهوش هو اللي يبقى يمشيني على صبعو، فين اش تخسري، اش ما تخسريش، اش نعطيك، اش ما نعطيكش، ما يمكنش.